هذا هو le représentant تاع la diplomatie algérienne. العمامره في باريس وواشنطن لتذكير الكبار بحقوق الصحراويين. الحمد لله هم فاقوا باللي حنايا الجنوب الجزائري والصحراويين تاع الجنوب الجزائري عندنا حقوق. والعمامره راح l'Europe قال لهم حنا on est contre. شنو يا رشيد؟ هذا صحراويين تاع صحراويين، مش تاع عين صالحه. Désolé، درت لكم face surprise. العمامره ما كانش يهضر عليكم، كان يهضر على الصحراويين الاخرين. على بالك هما السبب تاع من قطوا الفار مع الجيران، مع على الصحراويين الاخرين. والاعلام تاعنا من 63 خاوتي هو يقول لنا باللي المخزن خطط لافساد علاقة الجزائر مع 47 دولة اوروبية. شوف يا جد الاعلام تاعنا واش قوي. المغرب، وانا نقولها لكم بكل صراحة، المغرب والجزائر وتونس هذو والمغرب العربي، احنا يا شعب واحد وبلاد واحدة. عندنا تناقضات وعندنا امور ما نفهمش فيها، عندنا مشاكل سياسية صح، ولا راكم تهبلوا في جدنا دوكا بالاكاذيب هذه؟ كيفاه بلاد جاره تروح l'influence 47 بلد اوروبي باش تفسد لهم العلاقات مع الجزائر؟ تمسخروا بنا. سما les Européens ils ont besoin du Maroc pour avoir des informations على الجزائر. تحشموش. ولا انا لا ادافع عن المغرب في هذا من هذا المكان، ولا ادافع عن الجزائر ولا تونس، ولا انا ادافع عن الشعوب. اعلم ان لخيارات كل البلدان فيها وعليها، لكن ما تجيش تكذبوا على الشعب. كل حاجة طربقتها المنظومة، منظومة الحكم في الجزائر، تمسحوها في البلدان المجاورة. متى يطلع علينا واحد يقول لنا المشكل فينا، العيب فينا؟ متى؟